يا مرة، يا مرة، صلي على النبي يا اخي. انت ما ممكن جانبين مفراكه، جانبين مفراكه عصيده. انا يا اخي دار السلطيني انا يا اخي. والله احسن تسمع كلامي ده وتنزل عشان ما اضربك بالمفراكه دي. ما نازل. نزل المفراكه انا بنزل. ما بنزلها، تنزل توريني قاعد تمشي وين كل يوم. ايه ياكا، اوريك قاعد امشي كل يوم عشان تعمل لي وجع وش وتعذبيني هناك. اسمع يا مرة، شوف هنا ده انا ما بوريك محل انا قاعد امشي. كيف ما بتنزل؟ والله احسن لك تنزل، قلت لك. دقيقه، صبري صبري بس. انزل قلت لك. عندي مكالمه، اصبري. الو، عوض الراكوبه، يا سلام جدا، 5 دقائق بكون معك. كمان جابت لها راكوبه؟ ايوه، ما حايم لي من راكوبه الشاي لراكوبه الجبنه. كيف ما بتنزل؟ والله احسن لك تنزل قلت لك. اصبري، انت فاهم الراكوبه دي شنو؟ الراكوبه داير افهم. دقيقة، دقيقة، هداك. راكوبه شنو؟ ما راكوبه شاي هداك عوض. ولا راكوبه الجبنة؟ عوض. حيكون راكوبه شنو؟ اصبر يا مرة. انزل قلت لك. يا انزل. مرة، انزل. يا مرة. انزل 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 سريع. اصبري. انزل. يا مرة. انزل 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 انزل. يا مرة، في شنو؟ في شنو يا اخي؟ عليك الله يا اخي، انت مفراكك ده مسكسكاني في الشارع، مسكسكاني في البيت. توريني قاعد تمشي وين، بتطلع من الصباح تجيني المساء، توريني قاعد تمشي، وكمان جابت لها رواكيب. يا اخي انت ما فاهمه حاجة، انت عارف الراكوبه دي شنو؟ ما داير اعرف الراكوبه شنو. خلينا نقول الراكوبه دي طبعا يعني مكان. مكان بتاع شنو؟ مكان بتاع شنو؟ ما بتاع شاي ولا بتاع باكو؟ يا شوقي. بس عوض. يا شوقي. الله جابك، الله جابك. الأخبار؟ بركة جيت. تمام. الحمد لله. الحمد لله. اسمع كلامي يا شلاكه، من هنا والراكوبه هوا. حتى انت حتى. لا، في والله شنو؟ الليلة دقيقة، اقسم بالراحة. بالله اركبكم بالعصايه دي الليلة ضرب لما تتكيفوا. لا. راكوبه شنو يعني؟ راكوبه؟ ما انت ده علمت الراجل ده، شفت الفارغة، الراجل يطلع من الصباح ما يجيني المساء، كمان رواكيب قاعدين خدت لكم السراير تتبطحوا، صح؟ دايرة تعرف الراكوبه شنو؟ اي. يا اخي عليك الله، دقيقة يا شلاكه، اسمعي كلامي، ده راجلك تمام؟ دايرين تعرفوا الراكوبه شنو؟ ديك عربيتكم، من هنا يسوقك، تمشوا بالعربية، تمشوا ترحال بشغلتكم. انا غايته ماشي. وريها الراكوبه، ما تقول لي عوض ولا عوض. بل يا عوض. عوض، اصبر عوض. والله ما توريني الليلة شفت بالمفراكه دي اخنق الخنقه اجيب اجلك سريع. وريني الراكوبه دي شنو؟ يا اخي اقول لك كلام، انا السر بتاع الراكوبه ده ما حوريك له هنا، لكن بسوقك تمشي تشوفيه بعينك، ومن هنا تمشي تكشري وتغيري ملابسك دي. امشي قدامي. امشي قدامك انا كمان؟ امشي قدامي انت، امشي امشي. اها، رايك شنو في الراكوبه؟ دي الراكوبه؟ ايوه. وب علي يا يمه، راكوبة الهنا والسرور يا يمه. هي دي الراكوبه ولا بلاش، مش زي رواكيبك دي. السلام عليكم يا شباب. وعليكم مرحبا. السلام. مرحبا بك. كده. اسمعني، عايزه شاورما عربي وعايزه برجر جنبي يكون كبير كويس، واهم حاجة تاني شنو؟ تاني شنو؟ كفاك الشيش طاووق ده سمع. ودايره شيش طاووق كويس. أيوة. ودايره اثنين عصير ودايره. اسمع كلامي يا اخي، انا بعدين جيت قبالك وسبقتك، عشان كده اطلبي لنفسك بس، ما في داعي تطلبي ثلاث اربع حاجات. يعني انت ما داير؟ أيوة، الحمد خلاص. لله. بس الحاجات اللي قلت لك ديل صلحي وجيبي لي. كنا الظريفات. يا مرة، اسمع كلامي. كويس. الحساب. ما الراكوبه دي. ما الراكوبه خليها، لكن انا ما ان شاء الله. تسلم استاذ. الله يعطيك العافية يا مرة. خذ علي راكوبة يا ماجدة، راكوبة السرور دي بتقد جيبي انت، انا قلت لك شبعان. انت شبعان، انا جعانة. ثلاثة سندوتشات يا بمشي بجيب المفراكه. خلاص. راكوبه نشوم هبوبه. انا ذاتي غلطان والله، خلاني اوصف لك المحل السري بتاعي شنو، حتقطع جيبي بالطريقة دي، والماهيه حتكون من جيبي للراكوبه. شاء الله. ده الاكل ولا بلاش. سبحان الله، رغم انه انا جيت من البيت شبعان، لكن المنظر بتاع الاكل بيخلي الزول ياكل قدر ما ياكل. ما بتاكل. ما لقى ماجدة. ما بتاكل، انت اكلتها. يا اخي ما اللقمة بس يا اخي دواغه. وين فتفوته؟ فتفوته؟ سبحان الله. قول اجيب لي البرجر. البرجر. الليلة وريني حتكمل الاكل ده كيف، بس وريني بس. كمله. انا داير اعرف. بس خلي لي اكل مبالغه. لو سمحت طلبين تعال.